السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في فيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا LM 386. Le LM 386 se présente comme un petit circuit. يعني قال لك هاد LM هذا اللي فيه 8 لي بات، قال لك بحال واحد السيركوي صغير انتيغري ويب بات، يعني انه سيركوي يعني عنده 8 لي بات انتيغري يعني داخلي. Il fonctionne sans radiateur، يعني يعمل بدون رادياتور. il ne chauffe pas يعني لا يسخن suffisamment، ما كيسخنش نهائيا. في vu le faible puissance de cette ampli، يعني سنوريكم الامبلي من بعد سميتها اللي شفناها في سميتها في puissance faible de cette ampli، يعني هاد البويسونس ضعيفه ديال هاد الامبلي ديال لامبلي. et toutes ces pattes ne sont pas utilisées. donc هاد لي بات ماشي كلهم كنستعملوهم. boîtier DPC يعني دي LM 386 numéro de broche ou des pattes comme on veut. Les pattes 2 et 4 sont reliées toutes les deux à la masse، يعني pattes جوج و 4 la masse يعني GND. La masse sert aussi de borne négative à l'alimentation، يعني borne يعني négatif يعني هذاك البورني ناقص للتغذية. la patte 3 دي LM 386 يعني 3 se connecte à l'entrée audio، يعني كتدخل المدخل ديال الصوت. بات يعني 3 لام دي كابل، يعني لام دي كابل روح ديال الكابل ديال الخيط بلاندي يعني قوي دي ميني جاك باغ اكزومبل. لا بات 6 الى لاليمونطاسيون، يعني بات 6 هي ديال التغذية ديال LM 386 نو ساتيسفي دو نامبورت كيل طونسيون كونتيني، يعني لا ترغي يعني لا تكتمل مع ان طونسيون كونتيني، يعني مع واحد الكور واحد تيار مستمر اونتر 5 فولت 12 فولت، يعني واحد ما بين 5 فولت و 12 فولت. ان بيل دو 9 فولت كونفيان تو طافي، يعني تقدر تستخدم ليها يعني شاحن ب 9 فولت. si on souhaite faire fonctionner l'ampli LM 386 هاد l'ampli اللي بغينا يخدم pendant plus de 20 heures، يعني واحد 20 ساعة. il veut mieux utiliser 6 piles، يعني خصك تستعمل 6 شواحن de 1,5 فولت de taille AAA ستاندار. يعني هذا لابات نشوفوا لابات شنو لابات كاينه دابا رجل، لابات هي رجل. لابات 5 نشوفوا واش قال عليها. لابات 5 يعني الرجل 5 دي LM 386 الى السورتي دو لامبلي، يعني هي المخرج للامبلي. il ne faut pas relier le haut-parleur هاد الباف، يعني هو بارلور هو داك مكبر الصوت ديريكتومون نيش يعني مباشرة مي انسيري اون سيري ان كوندنساتور، خصك دير واحد الكوندنساتور واحد المكثف شيميك يعني بولاريزي دو 22 220 لا 222 ميكروفاراد مينيموم على الأقل، يعني 220 ميكروفاراد او 470 ميكروفاراد، يعني 470 ميكروفاراد. chimique pour cette tension doit être de التنسيون ديالها يعني هاد الكورون ديالها ما بين 10 فولت مينيموم 10 فولت مينيموم 10 فولت. on peut choisir un 6 فولت يعني 16 فولت un 25 فولت حتى 25 فولت 25 فولت sans problème، يعني بدون مشكلة. sa valeur doit être de 22 microfarad minimum. si on souhaite avoir un minimum de basse en effet يعني en effet
سو كوندنساتور فورم ان الفلتر. هاد الكوندنساتور تتعمل على الفلتر، يعني تنقص من سميتها من الكورون افيك لو هوب بارلور مع هاد مكبر الصوت. سي فو سويتي اون ريسيستيسيون بيان فيديل فو بوفي ميتر. الا بغيتي قال لك تكون واحد بيان فيديل شي حاجه مزيانه، خاصك دير 1000 ميكروفاراد 16 فولت، يعني 1000 ميكروفاراد 16 فولت، 1000 ميكروفاراد 16 فولت. و يعني لو موان يعني ناقص دو سو كوندنساتور ناقص ديالو اي دو كوتي دو هوب بارلور، يعني هدا سيكون حدا المكبر الصوت. لا بورون بلس يعني زائد ديال الهوب بارلور يغولي ا لومبري ال ام 386، يعني حدا لومبري ال ام 386 بات 5، يعني بات 5. دابا غنشوفو يعني هذاك سميتو اللي هو هذا، ها هو كما قلت لكم هو هذا. لاحظوا هذه هي الشيمه ديالو. لاحظوا هنايا بات 6 6 بليس في 5 فولت و 12 فولت. و لونطري هنايا، ها هي لونطري ديال سميتها لونطري هي هذه لونطري فيها لاماس جي ان دي غيمشي لهنايا وغيمشي كما قلنا قبيله شرحنا، غيمشي لهاد الباط هادي. و هذا البليس غيجي لهنا لهاد الباط هادي لاباط هادي. ومن هاد لي ماس هادو بجوج غيمشيو للكوندنساتور ديال 47 ميكرو فاراد نونو فاراد عفوا. من نونو فاراد غيمشي الناقص ديال هذاك لومبري. ومن هنا من هاد نونو فاراد غيمشي ل 10 اوم ريزيستونس. من ريزيستونس غيمشي لهاد لاباط هادي، وهاد الباط هادي غتمشي لبلوس ديال الكوندنساتور 47 ميكرو فاراد 16 فولت كما قلت لكم، لاش الزائد ديال هاد بلوس ديال سميتها ديال لومبلي مو. دونك هذا هو ال ام 386، يعني هذاك يسمى فارياتور دو طونسيون، يعني هذا فارياتور دو طونسيون ديال امبليفي. دونك هذا هذا هو ال ام 386. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، كل عام وانتم بخير.